Je me présente ici أنا كأبو، كأب إنسان في بنتي، معناها بنتي elle est fragile هكا متعصى révoltée، c'est un enfant révolté. في كل عائلة راهو attention، le mal peut arriver à tout le monde. بنتي متعصى، mais نحب نقول راني لنا إنسان في بنتي، نحب نقول للعباد راهي بنتي صغيرة، بنتي elle est fragile psychologiquement، elle est malade، elle est suivie معناها depuis son jeune âge عند les psychiatres. نحب نقول لي نطلب بالتوانسه كل زاده بالله نبثوا في بعضنا، نبثوا في بعضنا معناها التسامح والتضامن والمحبة والغفران. يزينا شنو معناها قسمتوها البلاد، تحبوا تقسمونا البلاد، التوانسة ما تقسموش راهو، فهمتني؟ ناس معناها ils ont chargé l'opinion publique على بنتي بالحقد وبالكراهيه وبالوحديات. يحبوا بعضكم واستندوا بعضكم، وبنيه صغيرة وغلطت، واحنا كعائله ندين التصرف نتاعها، ندين التصرف نتاعها. اما انا راني نفرح اكثر مو في الهم تختار بنتي عملت هكاك خير من اللي نشد بنتي في site نتاع اباحي، ولا في شدها في جريمة اخلاقية، ولا شدها في drogue، ولا الحمد لله هذوما كل ما ثماش. انت كابو اليوم قادر انك تعطي درس لكل بو انه ما يتخلاش على صغيرة مهما كانت الظروف. voilà انا ما نتخلاش على صغيري، انا مرضت الحمد لله. اليوم انا نحس العباد ثم مساندة اكثر. انا كابو يلزم يا توانسة يقفوا مع صغاركم برشا، ويحبوا صغاركم برشا، وحدوا صغاركم برشا، ويا ربي.